خو واش درت فيها؟ راح الغالي. ايه كيف ورا دور نقعدوا هكذا يا خو جاب ال moral. انت ورجو ولا بريكي قرار. راهم راهم تاعو. راهم شنو ديروا؟ وقف شوف. وقف. الشيخ يا حبيبي. اسمح لي، كاين غير هادو ولا كاين حوايج اخرين؟ كيف دير تيتام وايمن؟ اش بيكم؟ دخان تيتام. على خاطرني. انت sérieux تشعل قالوا شتك بعيني تيتام ما تكذبش. و paquet تيتام paquet الله يبارك. تاعو. تاعو انت تاعو يا. وش كاين تيتام علاش تشعل قالوا؟ وش بيك جايح انت يا؟ يا شيخ من الاخر قلت لك نروح، قلت لك انا على بالي بلي مانيش حنجيب. وين تروح؟ نروح ما جبتوش، انا ما جبتوش. وليش ترى معايا؟ انت يا؟ انت؟ انا نروح. تروح. ما جبناش الباك، ما قيموناش يا خو. يا شيخ انا ابوك بلي اضطر لو كان اكش انا نقابل يا عمي يما. هذاك ما داروا لك في الدار. داروا ليش بصح شوف يما نشوف فيها مقنوطه، بابا راه مقنوط، وزيد الشابة كاع وشنو فاميلتي كاع جابوه، والجيران راهم مقلبينها بصغاري، هذا بوق هذا صغاري. وزادوا لك. وانت يا؟ وانت؟ مانيش قادر نعبر. والحل تروحوا تكيفوا دخان و الحل صاحبي، قلت الحل صاحبي. شوف وليدو. الباك. اسكت اسكت. بح. معليش. احنا ما جبناش الباك، احنا قال لك ما تسمى احنا ما نصلحوش. شوف وليدو. معليش اسكت، انت انت كي تكون تهدر بليس يسكت، يضرب بالله وقاعد يتعلم. تسمى انت في مسك هذا باك ما شفتوش ولا شاهدت وفاه. كيف كيف كي ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف، هذا باك برك تقدر تعاودوا العام الجاي. ايمن انت قريت هذا العام ما تكذبش. شوية. شوية. les notes اللي ديتهم قيس قيس دراهمك قيس قرايتك. وانت يا قريت بزاف. قريت شوية. شوية. بصح شنو كنت نقرا شوية. تسمى ما كتبش ربي، كنت عيان، صرات حاجة ولا لا لا؟ يا اخي شوف شوف شوف، يا تصرا accident يا انسان يلعب وما يجيبش الباك ولا لا لا؟ صرات accident حنا نقولوا قدر الله ما شاء فعل، حاجة ربي. دوك انت حبيت تجيب الباك باش انت يطلع ال niveau تاعك ولا باش تشوف وليد عمك وليد خالتك ولا انا باللي نجيب الباك على روحي. اي خلاص هذاك جاب الباك بالبركة عليه نباركولو، انت ما جبتش الباك نقولوا في العقيبه العام الجاي كونك راجل كونك valable فحل، افرح العام الجاي قبل ما تفرح والديك، اقرا افرح وفرحهم ان شاء الله. ماشي دوك واحد ما يجيبش الباك يقول لك انا نروح ما باش حراقه في هو حتى الحراقه وحبست، والاخر يقول لك انا ما قيمونيش. ايمن يا العزيز ربي يهديك، شحال فيها مرض؟ يا شيخ انا راني كبير. انت 23 بزاف كبير انت خلاص ما مودفنوك حي يا حبيبي. هذه الجياحه هذه تاع راني كبير ما تزيستيش غير هنا عندنا، راك تولي كبير غير حنا عندنا، تلعب بالونه كبير، دير sport كبير، تقرا كبير، كاين كبير في العلم يا شيخ. بصح ما يا والنبي وصى على العلم عليه الصلاة والسلام، ربي يهديك. عاود قرا، ما مغلوقه ما والو، علاه ما نديروهاش حنا باللي départ حبيبي، نجعلوها départ خير ولا لا لا؟ بالك فيها. اتكلوا على ربي حياتك. السلام عليكم.